هاي الشخصية ما عم تطلع من راسي يا عن جد. يعني شو هالادمان صار عندي عليها، كثير عم حبها بتجنن. شوفوا هذا جبته اليوم كثير حلو كثير ناعوم. قال احلى شيء امي قالت لي لا جبتي كل هالشيء كبير، قلت لها هو يعني هو واسع okay. وكمان طلعت ماما كيف جاي، طلعوا كيف ورجيكم اياه. يعني ما حسيته واسع كثير، عادي عندي فساتين كثير هيك، بس قلت يعني بحسب حساب لقدام انه بطني رح تكبر، فقلت انه هذا مناسب كثير منيح. مع هاي اللي جبتها طلعوا ماتش والله كثير حلوة، حبيتها كثير، رح اغسلها واستخدمها اليوم. كنت بفتح معكم الاغراض. انا هلل علي ناس. baby ليش نحن ايش مالنا كبار نحن. يو شو cute هدول. شوفي شوفي شوف روكسي شوف شوفي شو يعني. هذا بيجي هيك معي. شلون بتتركب؟ خليني اشوف. استني ماما لشوفها شلون بتتركب، طولي بالك. هي ما بدي احكي ماما، استنى خذ نفس. ماما شوفي ايدي. شو هون عم تغسل؟ عم هذا شلون بدي احطها أنا؟ تعي thank you so، تعي بروفيسورة، هي شغلتك تعي. هي لشو؟ عن جد لشو؟ هي هون okay، هي هون. ما عم بحسن اظافيري. عن جد cute، حبيت. خلينا نغسله نعبيه مي. Yeah yeah yeah. شو رايكم فيه؟ ما cute؟ بجنن. I love you. نرجع بنجيب. ما في بقلبها thank you so، ما في بقلبها. Okay no problem, this one. Problem ما في. No no need. Okay دانا جابت هيك. امي جبت لك مثل تبعي دانا، بس انزل مرة ثانية. ان شاء الله. هيك ولا جبت لك مثل تبعيتي؟ لا مثل عندك. عندك حلوة. وين تبعتي قديمة؟ موجودة فوق. ايه نزلي لي اياها. شو رايك بقى cute؟ شفتي الفستان شو حلو؟ حلو. انا فرجيت مع ماما قبل ما البسه، قلت لكم قالت لي no قال واسع. لا مو واسع عن جد، حتى لما لا لبسته منيح منيح. لا منيح، بس هي شافته كبير. بعدين بكره بس بطوني تكبر مشان لبس بالحبل. لك احسب لقدام. لك انا هي وين اخذتها لسه ما غسلتوه. ايه ايه هاي قسيم. ديروا العسل، صار وقت النوم. شو رايك تلبسي مثل مامي؟ Okay يلا فوتي فرشي سنوناتك. Okay فوتي فرشي سنوناتك. بدك العيلة؟ شو بدك من العيلة؟ احكي معها. تكرم عينك. فوتي فوتي يا حياتي، فوتي. تعالوا تحكوا معها. بتعرفي شو؟ تعي البسي بيجامتك ميرو، تعي البسي بيجامتك وبعدين خدي التليفون وروحي احكي معهم. Okay انا بدي اتسطح هون وانت تيجي لعندي. Okay نعسانة نعسانة، عيوني ما عم يتفتحوا. فريتشو منيح رايح يركض له شوي، نام لي شوي مع مريم، اخفى لي شوي عن جد هيك برتاح. حسيت حالي مشيت كتير اليوم، بالرغم انا كان ضايق خلقي وحابة اني اطلع اني اغير جو، فنزلت فضيت طاقتي بالسوق فتعبت، يعني حاسة اجري. ما نزلنا ساعتين، ايه مشينا ساعتين متواصلين تماما، شو من هون لهنيك كذا. يلا يا عمري يلا يا حياتي. يا عيني عليكي. كامي. يلا يا عمري، يلا ناطرتك انا. Okay رح طفي قبل المرة، بس اطلع طفي ضوء الحمام. يلا. You want to drink water and shoes tomorrow, and tomorrow to shoes that clean. So much happy today. So much sweet. So much sweet. So much sweet. You want happy today? You want to swim? Yes, I like it. Me too. You want to drink like that market because see mommy go market. granddaddy and I don't know before no have school today. And now let's doing like that, like that, like that do. This Mike, I want to doing like that. This name LP market, market, market. This name market. Today you want to go this market you bring. Okay, please. Please, please. You want to doing like that because I'm so happy. You want to drink water and butterfly. Butterfly so nice. Butterfly. I'm so happy. حياتي انا هون يا عمري، مالي بالحارة الثانية. ها؟ تحت يا عمري. ليك له good night لبابا. تيري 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 له good night. انا بجي عندك بنتي الحلوه. عمري انا ال good night كله انا يا حياتي. سماعاتك تحت عند البوفيه يمكن. ابوسك انا يا عمري. يلا اميرتي الصغيرة. جمال كله هاي. يلا. حياتي good night, see you tomorrow. شوفك انا بكره بدك تفطريني الصبح، okay؟ Okay. رح تجيبي لي اول شيء شو؟ Coffee. Yes. After coffee what? And chicken. Chicken. And, And fish. Yes. And Egg. Egg. And After food. Yes. What? Ice cream. يا عمري ice cream. Yes. After food. Yes. What? Ice cream. Ice cream. And And apple. Apple. Only apple? No. And strawberry. Apple, banana. Strawberry. Strawberry. Strawberry, strawberry. هيك بعدين بطني بصير big, too much big. See you tomorrow. See you tomorrow لأمك أكيد. See you tomorrow. سكر عليكم. يلا يا عمري نحن بدنا ننام. Good night لعيلتنا الحلوة. ما نبوس هلا، رح نام جنبك وحضونك. عمري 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 عمري، بوساتك عسل عسل عسل. انا وانتي ماتشيات. ايه، ماتش ماتش. نفس الشيء. ايه. حضون. عصرتي لي رقبتي لك بنتي. شو؟ يلا good night. What?